زيدي ناحية تشوفي خولة، هاي زيد تشوفي ال noir، هذا ال noir ولا؟ noir كاينه les gris. كاين ال gris، gris، beige، شنو الاخر؟ beige doré هكذا. هذا ال tapis اسمه؟ tapis rond. tapis rond. في ال hall. بدا دير. داير 15. مليون ونص، سلعة عالمية. وهذا هذه قداه؟ هذه داير 3 ونص. 3 ونص، قداه فيها؟ 30 على 3 متر. متر 60 على 3 مترات. كاينه تاع chambre فيها. حرير. متر 60 على 3. وراي تاع متر 60 قدا دير؟ داير زوج ونص. اصبر باش ما نصوروش الناس. وين تاع 2.5؟ ها وراك صغيرة هذه. هذه هي. هم تاع les motifs بزاف عندي هذه. هاني جا. وين ال motif؟ نعتي لي ترى. ها هذه الاولى. هذه هي. تاعها هذيك. ها. هذو لازم نحلوهم. خوتنا، زربية عالمية ما كانش في الجزائر من الاخر، صناعة جزائرية. وال tapis d'or بصواردها. Tapis d'or قد انا حاطينها خوله؟ كاينه 1200 وكاينه تاع 700. كاينه 1200 كاينه تاع 700. باطل يا مواطن قبل العيد، activez activez activez، الكمية راهي محدودة خاوتنا. Même les tables salle à manger من بالك ما غاديش نعت الناس، حانوت راه معمر شويه. هاي تاع 700 الف، تعوم بالالوان، تعوم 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 تعوم، فيها فايتها 40 couleur. هذه قداه سفيان؟ هذه سفيانه او الزربيه الاخرى tapis d'or، او tapis d'or اخويا 1,200,000. قداه فيها الطول والعرض؟ متر 82 ولا متر 60. هذو اللي ما فهمتوش، هذه صغيرة ولا كبيرة؟ هذه صغيرة. بدا دير ها؟ 28. 28. تقدر تحلم après شوية باك يشوفوها. استمتع، partage la promotion في la table، c'est bon هاك la table salle à manger راهي في la promotion maximum. Activez قبل العيد خاوتنا خياتنا، عفوا قبل نفاذ الكميه. انا راه عندي شوية زبائن ما نقدرش نصوروا على العوائل. مرحبا بكم خاوتنا.